عليكم حبايب قلبي، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. رسالة الى المدعو مصطفى عبد الله مصطفى الملقب بمصطفى العربنشي، يعني مصطفى الحجي راح تاكلها بخاشوقه، راح تاكلها بديلك هيك باثنين ايديك مو بخاشوقه. على العموم حاب اوصل لك فكرة، وانا اتمنى من اخواني يسوون مشاركة للفيديو حتى يوصل كل مكان. باوع، انت حكيت وغلطت، طبعا انت جبتها لنفسك، فكملت اوراقك ان شاء الله، وان شاء الله راح توصل لك لفيينا هي وفيديوهاتك القديمة وفيديوهاتك الجدد. والاسم الكامل مصطفى عبد الله مصطفى، اسم الحجية اجيبها، لا يا اخي ما اريد اقول هيفا، والله ما اريد اقول، ما اريد اقول ابن هيفا، بس انت اضطريت، يعني هيفا ابراهيم اسم الحجيه. وما اريد نجيب بعد شغلات كاملة حتى تكمل المعاملة ان شاء الله مالتك وتجيك لفيينا الليالي الانس، وانت هم ليالي الانس راح تجيبك، نفسيتها راح ترجعك. على العموم يعني هيفا الحجية اللي خلفت لها هيك خلفه، انت خليتنا نجيب طار الام والله العظيم. على العموم عيوني راح تجيك اوراقك واحنا خدام. انت مو بالفيديو تقول ها وين حسن وين جاسم الحجي، هذه يا حسن شفت كان ينضم لك انضمه لك، ما ننساك احنا والله. وتحياتي لاخوي جاسم الحجي، واقول له لا تهتم لهذا واحد فيطي وتربات ملاهي ابن هيفاء، بعد ايش تترجم من عنده. وتحياتي لهيفاء وتحياتي للوالده العظيمة، استغفر الله. على العموم انت نفسك يا خيي، ولا تنسون اخوانا سووا مشاركة الفيديو حتى يوصل كل مكان، وان شاء الله نفاجئكم لما تكمل الاوراق ان شاء الله، وقبل لا ندسها نصورها حتى العالم تشوفها كلها. وهاي الفيديوهات ترى كلها جاي يشوفونها هم، والحمد لله وشكر. احنا ما طاردينك ولا اكو واحد مهددك اصلا. التهديدات اللي جتك خاف لك نية تروح توديها، هاي من بعد ما سافرت مو من قبل ما سافرت يا الذكي. على العموم شغلات هواي على مصطفى العربنشي، على المدعو مصطفى عبد الله مصطفى. انتظرونا ان شاء الله فيديوهات جديدة، ولا تنسون تسوون مشاركة الفيديو حتى الكل يشوفه، ولا تنسون تزورون صفحتي الخاصة صفحة حسن الثقيل وعلى اليوتيوب حسن الثقيل. وتحياتي لكم وتحياتي هيفا الحجية. يلا عم السلام عليكم.